السلام عليكم زبائننا الكرام، شلونكم؟ شخباركم؟ حياكم الله. كما عودناكم كله وما هو جديد، وصل لنا البلوز الهاينك التركي، قياسات خاصه، قياسات احتياديه. العنوان ميسان فرع الجمله، ازياء محمد رعد الدبيسي. السعر مغري، السعر 5000 دينار. شوف الخامايه مالته، يلبس وزن من 60 لحد 120 كيلو، الكميه محدوده، اسود ابيض، 6 الوان ما معروضه، 6 الوان ما معروضه. السعر 5000 دينار، يلبس وزن من 60 لحد 120، خامايه اصليه تركي. العنوان ميسان فرع الجمله، ازياء محمد رعد الدبيسي. اقطع.